اكلمك هو مو على الاجوال اللي حطيناها، على الاجوال اللي ورثتين. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. نرحب بكابتن الفريق الاسكندري كابتن عبد الوهاب. مساك الله بالخير كابتن، يعطيك العافيه. طالت الغيث اكيد في مباراه اليوم، شنو تقول حق الفريق؟ انت اخذت واحد قاعد ياكلها بداية زي ما طالت معناها في لاعب مع الاسف كان عندنا لاعبين فعلا فتاكين في الملعب ويعملون فارق في الملعب. اليوم مو موجود، احتمال باكر ما يكونوا موجودين، بس الحمد لله جبنا ناشئين، واحد منقب باكر والثاني اسمه محمد الدعابي. ان شاء الله هذول راح يكونون فارق بيننا وبين الفريق. يعني نعتبر هذا تهديد صريح منك كابتن؟ اقدر اقول مو تهديد مثل ما هو ان شاء الله الفوز بنا. ان شاء الله يعني ما ابي اقولها تهديد، يمكن الظروف ما تسمح، بس اتوقع الفوز بنا. كلمة أخيرة توجهها قبل المباراة للفريق اقول لهم حطوا بالكم على اللاعبين جدا، ما تعرفون مهاراتهم، وانا ان شاء الله متاكد انهم راح يعملون فارق بدل الفريق. خطير كابتن عبد الوهاب، يعطيك العافية وبالتوفيق ان شاء الله. كابتن فريق المشاعر، اعزائي المشاهدين السلام عليكم ورحمه الله. كابتن فريق بدر، مساك الله بالخير، يعطيك العافيه. شنو تقول حق الفريق اللي راح تلعب معاه؟ والله ماكو كلام راح نقوله. الفريق اللي قدامنا فريق ما يستهون به، فريق عبد الوهاب الكندري، فريق لاعبين زينين تبع عناصر طيبه، بس في النهايه لكل مباراه بظروفها ان شاء الله قلت. كابتن بدر، شنو موضوع تشكيله الفريق؟ وايد مختلفه التشكيله اللي يلعبون المباراه الاولى غير اللي يلعبون الحين. شنو الاستعداد؟ شنو التفكير؟ شنو ناويين تسوون؟ طبختوا شنو بالضبط؟ هذا فريقنا الاساسي، الفريق اللي كان موجود كان الفريق كان يعتبر الفريق الاولمبي مال فريق عبد القادر. حلو. اليوم شكل التشكيله الاساسيه. كلمه اخيره توجهها حق الفريق اللي راح تباريه الحين. انا اقول له وجه حق الجمهور، اقول استمتعوا بالله. يا سلام، يعطيك العافيه كابتن فريق، بالتوفيق ان شاء الله. الحكم صافرته يعلن عن بدء المباراة بين الفريقين، ملعوبة حق فريق مشاعر، وهذا كابتن الفريق ياخذ الكرة يرفعها، يا سلام، يقطعها الكندري عبد الوهاب، ترجع مرة ثانية، نفذ الاوت، حلوة مقطوعة، يا سلام يا سلام يا سلام على علي، حلو طبعا مرة ثانية حق فريق الكندري. اوبا، ان شاء الله ما في اصابة، وان شاء الله ما تتعور. في معانا اللاعب عبد العزيز البكري، يقول له سلام. ملعوبة اوت، ياخذها، ترجع للحارس مرة ثانية. عبد الرحمن يلعب، حلو وجهها مرة ثانية من الوسط، خميس 6 وسبعة جدا حلوة مقطوعة من الكندري، يا سلام على الحارس ذباح. اوبا، فيها هجمة مرتدة، ترجع مرة ثانية، ملعوبة، اوبا يط نفسه ولا عد شغله. كابتن الفريق بدر العسكري اكد لك نهاية اللعبة، نفذ اللعب، حلوة تطلع اوت. ترجع مرة ثانية حق فريق الكندري، يلعبها، ترجع مرة ثانية، حلوة، هذا علي، خذها علي، يا سلام يا علي، حلوة، ترجع مرة ثانية، هذا الكندري عبد الوهاب، ويقطعها ويردها حق علي مرة ثانية، يا سلام على اللعب، الله، يا سلام، في هجمة مرتدة، في احتواء للكرة، حلو، ترجع مرة ثانية، يحاول ينفذ فيها هجمة وفيها جول، يقطعها منه وتصير مرتدة الفريق كندري، يا سلام، حلوة، يصدها الحارس، شعيب معيوب، ترجع مرة ثانية، حلوة ملعوبة فريق الكندري، هذا علي،
ينفذ الهجمه مره ثانيه، ترجع مره ثانيه مع علي يستحوذ على الكره ويدور معاه احد، ما يلاقي احد قريب منه، يفتحها مره ثانيه يعطيها حق عبد الوهاب، عبد الوهاب ترجع مره ثانيه حق عبد العزيز، اوبا في خطا في خطا في خطا. ادريس ينفذها مره ثانيه يعطيها حق عبد العزيز البطي، فاول الحكم، هذا علي يونس ياخذها علي يونس، يا سلام صعب علي يونس. شعيب المعيوف مره ثانيه يرفعها حلوه، يقدم فيها يحاول مقطوعه، هجمه مرتده فريق الكندري، يا سلام يا فريق الكندري، حلوه يا عبد الوهاب بس بعيده. ترجع مره ثانيه مع فريق الكندري، يحاول يدور لاحد ما هو لاقي. الدينس مره ثانيه وينفذ، الله فيها جول، فيها جول وجول صعب. ترجع مره ثانيه ياخذون الكره، ترجع مره ثانيه مع فريق كندري، ترجع مع فريق مشاعر، 1-0 1 لصالح فريق الكندري، 0 لصالح فريق مشاعر. ينفذ الاوت وفيها هجمه خطيره، ما يخالف ما يخالف، تركيز اكثر يا شباب، تركيز اكثر يا شباب. والكرة اللعب مرة ثانية مع عبد العزيز البطي وينفذها عالية، يا سلام تطلع اوت من كابتن فريق مشاعر. ما ادري يعني اسم مشاعر لو لاقين اسم ثاني احسن. ترجع مرة ثانية دينس، الله خطرة خطرة كان فيها جول. ترجع مع الحارس، هذا الكابتن ويرفعها عالية، السلام تركيز أكثر، ما في تركيز، ما يخالف. يرجع مرة ثانية ويشوتها ويرفعها، حلوة حلوة يردها له، هذه خطرة روحها ما معاه أحد، تطلع اوت مرة ثانية. ينفذ الاوت فريق مشاعر، يرفعها فيها جول، فيها جول، الله صعب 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 يا بدر العصفور، كابتن الفريق بدر العصفور ياخذها مرة ثانية. أرديلس يدور له منفذ يطلع فيها علي يونس يقدم، يا سلام يا سلام، بس قاعدين للشباب، يا سلام لعب اوت ياخذها علي مرة ثانية يقدم فيها علي، يا سلام قذيفة علي ما شاء الله لا اله الا الله. اول ما شاف قدامه فرصة ان الباب فاضي على طول سدد، بس اللعب هذا يكون 1-2 تمرير حق بعض، مرفوعة عالية حلوة تطلع اوت. الحماس وايد ماخذ الفريقين والشد واضح من الطرفين. ترجع مرة ثانية حق فريق مشاعر تطلع اوت. ينفذ الرمية الركنية فريق مشاعر، هوبا لا الله يمسكها الحارس، حلوة ديلس ياخذها عبد الوهاب، وهذا هو، يا سلام على الزلقه، والله كان فيها جول. وينك يا حكم، ليش ما تحكم فيها بلنتي يا حكم، شلون كذي يا حكم، يا عليك حول عليك بس. ها شنو يردها مره ثانيه حق الحارس، يرجع الحارس مره ثانيه فيها هجمه حلوه. ارديلس يدور له مكان، روحه معاه احد، روح يا ارديلس، لا متى يا ارديلس، يلا اطلع، هذا الجول ويقطعها حلو وتروح من بدر العصفور، الله يا حارس حاط صعد، حلو ممتاز. الشباب قاعدين يلعبون بكل حده وبكل عمق،
وكل واحد فيهم يبي الفوز.